En parler, mais c'était pas facile aujourd'hui. C'était pas facile parce qu'on est dans la difficulté, on est dans le dur. On a montré qu'on avait des ressources morales, mais il va falloir confirmer. C'est pas suffisant encore. C'est pas suffisant. Le rendement des joueurs n'est pas suffisant, le rendement collectif n'est pas suffisant. Il faut qu'on peut faire mieux, on doit faire mieux. يا اخو الحمد لله. الاولى كما كنتوا تشوفوا الشبيبة كانت تمر مرحلة صعبة. احنا les joueurs تفاهمنا قبل الماتش بيناتنا، قلنا نديروا اليد في اليد، نجوزوا 90 دقيقة هذه ولازمنا les 3 points. والحمد لله نشكرهم، كنا خاوه فوق ال terrain كما شفتوا وادينا المهم. bien sûr خويا، parce que كنا جايزين مرحلة صعبه، deux défaites و un match nul في استادنا، كنا لازم نحققوا déclic. ان شاء الله ماشي هذا هو الفوز الاخر ان شاء الله. message les supporters تاع JSK؟ نقول لهم يصبروا علينا برك، parce que عندنا تشكيله قادرة تقول كلمتها هذا الموسم. حنا لينا موالفين بالضغط هذا، عندنا l'expérience منا، mais les jeunes هذوما باش تدخلهم في المقابلة حاجة صعيبة. الحمد لله، انا toute la semaine حنا نهضروا بيناتنا نقصروا منا، ولكن قال لك لازم لي الماتش هذا لازم les 3 points. الحمد لله ربي وفقنا، انا كما قلت لك دخلنا مليح في الماتش و on a marqué، mais مع الاخر ومن بعد عاودوا كما قلت شت la faute هذه كنا كما قلت égalisé، mais deuxième mi-temps عرفنا كيف نعاودوا اليوم، ماركينا deuxième but عرفنا نجيريوها الحمد لله. نقول لك انا l'ambiance في l'équipe كان، mais نظن بلي problème toujours الناس كاع تعرف في l'Algérie c'est هكذا، كي يكون ما كانش résultat يبانوا بزاف حوايج، juste تجي les résultats هذو يتخباو كامل يولوا normal، ما كاين y a pas problème، l'équipe تمشي والناس كاع كما نقول لك فرحانة، وهذا ما هذا راح كما نقول لك يخلينا نتنفسوا شوية، parce que كان علينا ضغط بزاف بزاف، surtout حنا les anciens. الحمد لله اليوم les 3 points راح يعطونا الوقت باش نخموا في Coupe d'Algérie، en plus les matchs اللي بقاو باش نزيدوا كما نقول لك نغمني beaucoup de شنو نقول لك، حنا beaucoup نضرب البيضاء، نظن بلي Coupe d'Algérie toujours تعرف ما كاش صغير وكبير. حنا عندنا les 2 jours هادو السمانه هذه نحضروا bien ال match تاع الدار البيضاء ان شاء الله باش نزيدوا deuxième victoire ان شاء الله.